ألو ألو، مرحبا. ألو، أود التحدث إلى الفنانة نورة لو سمحتِ. أهلا وسهلا، أنا هي نورة، بماذا يمكنني أن أخدمك؟ لدي عرس لابني في منطقة الصلاحية اليوم، وأرغب بأن تكوني أنت راعية الحفل. أعتذر منك يا سيدتي، ولكن اليوم هو يوم إجازة لي ولأعضاء فرقتي. أرجوك أن توافقي وتحضري الحفل، فعائلتي من محبي فنك، وابني أصر على حضورك. أرجوك أن توافقي على أحياء الحفل. مع العلم أننا لا نعمل في هذا اليوم، ولكن لن أخيب ظن عائلتك. وبالفعل جهزت الفرقة نفسها ومستلزماتها وذهبنا إلى الحفلة كما يفعلن في كل مرة، وفرح الجميع بقدومهن، وبدا كل شيء طبيعيا حتى اللحظة التي ظهرت فيها أرجل المعازيم. هنا ارتعب أعضاء الفرقة وأيقن أنهن وقعن في فخ قد لا يخرجن منه أحياء، وحدث ما لم يكن بالحسبان. قصة لو رواها لك أحدهم فلن تصدقه، ولكن أن يرويها مجموعة من الأشخاص فهنا يجب أن تصدق وتذهل، وقد تحرمك من النوم لأيام عدة. الطقاقة نورة، مطربة الجن والإنس. كانت الأفراح قديما في الكويت وحتى في الخليج ككل تقام في المنازل، ولم تكن الصالات منتشرة بشكل كبير، حيث كان يحيي الحفلات آنذاك مطربات شعبيات أطلق عليهن لقب الطقاقة، والتي تعني مطربة شعبية، ولمع اسم العديد من المطربات، وكان أشهرهن في الكويت بلا منازع هي الطقاقة نورة، التي أحيت حفلات الزفاف لأشهر العائلات الكويتية، وكانت محبوبة من قبل الناس نظرا لقوة صوتها وقدرتها على إمتاع الناس بصوتها وبعزف فرقتها الذي جمع بين الكلاسيكي والحديث. كما كانت تتلقى أجرا عاليا على الحفلات التي تقيمها، ويمكن القول أنها كانت الرقم 1 في الكويت آنذاك. وفي إحدى الأيام تلقت نورة اتصالا من إحداهن تطلب منها أن تحضر حفل زفاف ابنها، وصادف هذا اليوم أنه كان يوم إجازة للفنانة ولفرقتها، لكن إصرار المرأة على الطقاقة نورة دفعها للموافقة والحضور. انطلقت نورة وفرقتها إلى مكان الحفلة الذي كان يعج بالسيارات من الخارج وبالنساء والأطفال من الداخل. بدأت الفرقة بتجهيز الآلات الموسيقية، وقبل أن يبدأن أتت أم العريس وإخوته لإلقاء التحية على أعضاء الفرقة. شعرت إحدى فتيات الفرقة بأمر غريب، فتوجهت إلى نورة لتسألها عن غرابة الأمر، وسألتها إن كانت قد لاحظت أن النساء بشرتهن خشنة وكأن بها شوك. لم تعر نورة للأمر اهتماما وأخذت تمازحها، وبعد برهة بدأ الحفل، وبدأ صوت نورة يصدح بالأرجاء، وكانت الغرفة آنذاك مكتظة بالأطفال والنساء يرقصون بلا تعب ويدورون حول الولائم الكبيرة التي تدل على الثراء الفاحش، ويرقصون مع العروس التي ارتدت فستانا أسودا مرصعا بأحجار نفيسة. وكانت الفرقة تستريح بين الفينة والأخرى، وكلما كن يتوقفن كانت النساء تأتي إليهن لتلقي عليهن التحية. وهنا قالت الفتاة نفسها لنورة: هل من المعقول أنك لم تلاحظي خشونة بشرتهن، وحتى أن وجوههن ساخنة وكأنما يخرج منها النار؟ أحست نورة أن هناك أمرا غريبا يجري، لكنها أصرت على أعضاء الفرقة بمتابعة الغناء، وبدأ الصوت يعلو أكثر فأكثر من شدة التوتر والخوف. وكلما مر الوقت تزايد عدد النساء والأطفال، وبينما كانت فتيات الفرقة يدققن في كل شيء حتى يعرفن ما الذي يحدث حولهن، فجأة بدأت تظهر أرجل النساء والأطفال. لم يرد أحد أن يصدق ما الذي يحدث، وحاولن تكذيب أنفسهن حتى لا يكون ما يشاهدونه حقيقة، وبدأن يسألن بعضهن ويؤكدن على حقيقة ما يشاهدن. فكيف يمكن أن يكون للنساء أرجل حيوانات؟ نعم، بدأت النساء تظهر على حقيقتها، بشر من الأعلى وهيئة حيوانية من الأسفل. دب الرعب بالفتيات، وطلبن من نورة المغادرة بسرعة بعد أن أيقن جميعهن
أنهن يغنين في حفلة للجن، لكن نورة أصرت على متابعة الغناء، واعتقدت أن ذهابهن بهذا الشكل قد يسبب لهن الأذى. خافت الفتيات كثيرا، وبدأ يخرج صوتهن بشكل مرتجف، وكأنهن يغنين في ساحة تغمرها الثلوج في فصل الشتاء. وفي هذه اللحظة أغمي على إحدى الفتيات، وكانت قد تجاوزت 12:00 ليلا، وفجأة انقطعت الكهرباء وساد الصمت، وكأنما لا يوجد أحد في المكان. هنا اغتنمت نورة الفرصة وطلبت من الفتيات الخروج بأسرع وقت، وغادرن المكان على عجلة دون أن يأخذن شيئا من أغراضهن. وعندما وصلن إلى الشارع وجدن رجلا عجوزا، فسارع إليهن وسألهن ماذا تفعلن في هذا المكان المهجور من سنوات. وهنا نظرت نورة إلى المكان ولم تصدق عينيها. السيارة اختفت، والأنوار غير موجودة، والأطفال الذين كانوا يلعبون في الخارج أيضا اختفوا، والمكان الذي كانت تحيا فيه الحفلة ما هو إلا عبارة عن بناية مهجورة ومخربة، ولا يوجد أي آثار لأي أرجل قد مرت بهذا المكان الذي عندما وصلت إليه كان يعج بالناس. وهنا أيقنت نورة وفرقتها أنهن كن يحيين حفلا للجن. وبعدما حصل معها في ذلك اليوم، اعتزلت نورة الغناء للأبد، وقررت العيش في إحدى الأحياء الراقية في الكويت. مؤخرا أعاد مسلسل كف دفوف الذي يعرض على منصة شاهد إلى أذهان الجمهور الكويتي قصة الطقاقة نورة. المسلسل من بطولة الفنانة الكويتية هدى حسين، ويروي تفاصيل القصة المرعبة التي عاشتها نورة مع الجن. فما رأيك بما حدث مع المطربة الشعبية نورة؟ وهل تعتقد أن ما حدث معها كان حقيقيا